السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك معكم أخوكم حسن العمري دونك من المجموعة ديال فري فور المغرب. دونك هذا تعتبر فيديو جديد فيديو جديد من السلسلة ديال لا فورماسيون ديال فري فور المغرب. دونك الهدف من هذه الحلقة هذه هو بغيت نعرفكم شوية على الانترفاس ديال لو جي ال بي. دونك ابخي قبل ما ندخلوش نشوف في لي ديتاي ونتعمقوا بزاف. دونك فوالا الوغ بغيت نشرح لكم يعني الانترفاس ديال جي ال بي. دونك حتى لا درنا يعني فيديوهات جايه قلت لكم هاد البلاصه هذه تكون ديجا تعرف واحد ليدي على الانترفاس. اوكي دونك هنا اول حاجه تابي. دونك كيف شفنا في الحلقه اللي فاتت تنطابيو 192 7. دونك ديجا شفتوا دونك لا فاز دانستالاسيون على كومون سي سباس. دونك هنايا عندنا لي زيدونتيفيون. دونك غندخلو هنا جي ال بي. دونك يا المود ادمينستراتور. دونك انا ندخل هنا مود ادمينستراتور باش يكون عندي لاكسي جميع الاشياء. دونك فوالا دونك بالنسبه لهادي الانترفاس ديال جي ال بي. دونك هادو لي كولور. دونك انت بيان سور يمكنلك تبدل لي كولور، يمكنلك تبدل لو لوغو ديال جي ال بي اسي دو سويت. هادشي كامل ان شاء الله نشوفو في الحلقه الجايه. دونك قبل ما نهضر على هاد الانترفاس هادي دونك غادي نحاول نهضر سميتو على هاد لي زونغلي كاملين اللي هنايا. دونك اول اونغلي كاين عندك هنا بارك. هنا عندك في جميع لي يعني tout ce qui concerne donc l'intervention la gestion ديال الماتيريال. دونك انا عندك مثلا لي زورديناتور. دونك الا بركتي انت على زورديناتور دونك انت الا بغيتي تاجوتي واحد لورديناتور دونك هنا غتجي الكابالا جي فيد غادي تزيد دونك لورديناتور. دونك هنا تزيد ليو فين كاين. دونك هنا غدير سميت لورديناتور الفابريكون ان اورديناتور هذا. دونك هذه دون مانيير مانويل. دونك ولكن سا اكزيست اون مانيير اوتوماتيك سي كو تنستالي واحد لو بلوغان سميتو لو بلوغان فيزيون انفونتوري اللي غادي نشوفوه ان شاء الله في الحلقه الجايه. دونك هو تنستالي او نيفو ديال البي سي. دونك هذاك المعلومات اللي كاينين او نيفو ديال البي سي سيرتونا او نيفو ديال جي ال بي. يعني بويسكو حنايا تنحددو او نيفو ديال لو فيزيون انفونتوري تنحددو لادريس اي بي. دونك ولا تنسبيسيفيو دونك لو سيرفور جي بي ان توكا. اوكي دونك هنايا مونيتور دونك لوجيسيال ريزو يعني كاملين بحال. دونك هنايا ايضا حتى في الريزو يمكن لي ندوزو اترافير واحد لو كام فيزيون انفونتوري وتنديرو سميتو ديكوفيرت ريزو ولا لانفونتير ولا ديكوفيرت ريزو ولا تندوزو اترافير لي سي ان بي باش بور ريكوبيري لي زانفورماسيون ديال لي زيكيبمون ريزو. الوغ باغ اكزومبل هنا عندك لو كونسومابل. باغ اكزومبل الا ما لقيتيش واحد مثلا هاني كونسومابل. باغ اكزومبل الا جيت شوف هنا شنو كونسومابل. باغ اكزومبل هنايا تدخل واحد ماشي نجي نهضر شويه على موديل دو كونسومابل. باغ اكزومبل هنا تدخل مثلا عندك واحد انت واحد الشركه ياك تتبيع تدير الخدمات تاعك. مثلا عندك تتبيع لي كلي يو اس بي. نعطيك مثلا تتبيع انت دي كلي يو اس بي مثلا ولا دي كارت ريزو. مثلا هنا تدخل مثلا انت هنا كارت ريزو ياك. مثلا تدخل هنا كارت ريزو ابخي تاجوتي. انا هادشي ما غاديش نديرو دابا غادي نوريه لكم ان شاء الله من بعد. تاجوتي وتتحدد النسبه ديال نديرو احنا من الاحسن دابا حنا كاع نديرو هنا مثلا هنا كارت ريزو اي تكريات هنا كارت ريزو. دونك هنا بالنسبه للكونسومابل مثلا هنا تيقول لك شحال بغيت شحال عندك من كونسومابل. دونك هنايا مثلا نقولوا حنايا عندنا واحد 50 ولا 56 كارت ريزو ياك. تدير اجوتي الكونسومابل. دونك هنايا كل ما سميتو انت بعتي وحده دونك غتجي لهنايا غادي دير بحال هكا اكسيون تدير هنايا دوني وتتخرج من الكونسومابل. اوكي دونك هادشي وحده من الطرق. دونك مثلا قلت انا مثلا الا بعتي شي كارت ريزو تجبرك على وحده منهم تجبرك هنايا وتجبرك على هنايا دوني. اوكي واش تدير كومسا دوني. دونك ابري سميتو هي بروبليم دو دروا انا شايف. دونك بيان سور سميتو حيت انا ما مكونفيغوريهاش. هنايا سي كو انت ماشي دير بحال هكا. هنايا يعني تكونطرولي شحال باقي لك. انت تكونطرولي شحال باقي لك وبيان سور انت ملي تيبقى لك وحده ولا جوج انت تكونفيغوري انت هنايا. هنايا موديل كونسومابل داك السوي داليرت باغ اكزومبل تقول ان مي بقى لي واحد 10 ديال لي كارت غازو وهذوك الاخرين كاملين تباغوا دونك غادي يصيفطك واحد لي ماين. دونك هذه وحده من الاشياء. دونك هنايا جلوبال. دونك هنا الا بغينا نشوفوا جلوبال دونك انا تنحاول الاخوان دونك نشرح لنا بزربه. دونك هنا ماشي نشوفوا جلوبال هنا تعطيك هادشي كامل لورديناتور مونيتور لوجيسيال ريزو جرافيك امبريمونت كارتوش كونسومابل تليفون. دونك هنا تيخرجهم لك كاملين. دونك هو بحال تقول انت تيشد وتدير واحد سيليكت ديال لا باز دوني ديال لو باك وتيحط لك في هاد لاباج هذه اللي هي جلوبال. سي بون. هنايا لاسيستونس. دونك هنا حتى لاسيستونس دونك لا شي واحد سوسيتي دو سيرفيس انفورماتيك. دونك حنا بيان سور حيت نهضروا هاد لو جي ال بي دونك il est dédié surtout سميتو او نيفو ديال لورغانيزاسيون ديال واحد لو بارك انفورماتيك ولا واحد لا ديريكسيون سيستيم دانفورماسيون ولا واحد لا سوسيتي دو سيرفيس. مثلا سوسيتي دو سيرفيس مثلا بحال هكا ديالي. دونك حنايا تنجيو تنكريو دي تيكي بور لي كليون.
الوغ مثلا بحال واحد الشخص دونك مثلا بغا شي الوغ بغا سميتو نديرولو واحد كونترول دو سيرفور اوبدوموندير. دونك تنجيو تنكريو واحد لو تيكي. دونك هنا تنشوفو الدوموندور ديال الاسم ديال الشركه اللي بغاتها. ابخي سميتو انتريفيو سميتو لواحد لو تكنيسيان ولا واحد لا جونيور ولا واحد l'administrateur ولا جو سي با كوا. دونك ابخي بحال مثلا هنا لو زوبسيرفاتور. دونك انا تنديرو لو نون ديال لو ديريكتور ديالنا باش يشوف بان سميتو راه حنا تنديرو الخدمه دون مانيير تري كوريكت. اوكي دونك هنايا بالنسبه لو ستاتيو دونك هادي نوفو بيان سور. هادي بالنسبه لي كان شي واحد شي كليون في اي بي ولا شي حاجه بحال هكا. دونك تدير نتا واحد تريزور دونك اوت ولا شي حاجه بحال هكا. دونك مثلا نديرو هنايا جو سي با. دونك انا نديرو تخربيقه نديرو هنا فيروس. دونك هنا نديرو فيروس دي فيروس ديتيكتي. الوغ ساو هنايا دير بحال هكا. دونك مثلا بحال هكا ياك. دونك هنا مثلا دوموندور غادي نعطيو مثلا هو لو دوموندور هو نورمال ياك. باغ اكزومبل واحد السيت سميتو نورمال. دونك انا بويسو شي باقي ما كونفيغوريناش. دونك انا بالنسبه لوبسيرفاتور تقدر ندير نتا اي واحد. بالنسبه لهنا الكاتيجوري الشي غادي نوريكم كيفاش غادي نصاوبوه. دونك ابخي سميتو انا فيروس ديتيكتي. دونك اون فوا تتكري التيكي ديالك ياك. الوغ نتا من واحد انت تكري التيكي ولا الكليان تكري التيكي. دونك بيان سور هادشي تيوصلك في لي ماي وتتجي لهنايا لي تيكي تلقى هنايا راه هو مكري عندك واحد لو تيكي. مثلا واحد لو تيكي راه هو اتريبي جو البي. الوغ سيبوزون انا هو جو البي انا هو ليوتيليزاتور جي بي. دونك تندخل تلقى في لي موا ديالي بان واحد لو تيكي راه تكريا سميتو واحد لو تيكي كيما اتي اتريبيي. الوغ بيان سور نتايا تشوف انت تتبلاني هاد لو تيكي هذا. دونك شي تريتي مع لو كليون ولا شي حاجه بحال هكا. دونك ابري سميتو تترجع هنايا تريتمون دو تيكي. تترجع انت للجي بي ديالنا وتجي لهنا لي طاش. تتقول مثلا هاد لي طاش هذا انت اللي تاجوتي هنايا هما فقط لي طاش اللي تيفهموا سيبور انفورماتيك. انت مثلا واحد لو كليون تيبيع جو سي با تيبيع الزرابي ولا شركه كبيره تبيع الزرابي عنده واحد سيبور انفورماتيك. هذاك سيبور انفورماتيك بويسكو انت واحد لو بريستاتير ديالهم قال لك اسيدي افلان فلاني مولاي السلطان راه حنا ديتيكنا عندنا واحد الفيروس اللي تبروباجا لينا في الريزو ديالكم. حنا كاين لكم واحد لو تيكي سميتو السيستم ديالكم باش تجيو تصاوبوا الناس. دونك هنا في ليطاج مثلا تقول انت مثلا سكان بارطاج مثلا شي حاجه بحال هكا. دونك ما غاديش تقول لو كليون راك سكانيتي البارطاج ولكن هادشي كامل تاجوتيه انت هنا شنو لي طاش انت اللي درتيهم. اوكي دونك شنو هما لي طاش اللي درتيهم. الا بغيتي سميتو تحاور مع لو كليون انت ما تجيش لهاد لو طاج هذا تجي سويوي. غادي تسولو مثلا تقول له اسكو واش باقي لكم واش باقي لو فيروس اسكو لو فيروس اكزيست اونكور فهمتيني. دونك ساو دونك هنايا مثلا عاوتاني الا كنتي تاجوتي شي دوكيومون مثلا هنايا على اساس مثلا انت راك خدمتي ودرتي لا سوليسيون ديالك. هنايا مثلا تيسنيوك شي بون كوموند ولا جو سي با كوا داك التخربيق ديالهم تقول لك راه اساس انت راه حيت المهم هادشي نتوما تخدموا فواحد لو سيبور انفورماتيك. دونك انت بيان سور تمشي بواحد الكتاب ديال الشركه بان سميتو باش يسني لك الكليون بانك راك درتي خدمتك كوريكت وبانه راه ساتيسفيك وتا هادي. دونك بيان سور انت ملي تسالي تصاوب لو تيكي ديالك تجي لهنا سوليسيون وهنا تلقى هنا تلقى هنا تلقى سميتو فيرمي ريزولو الشالنج غادي نوري لكم ان شاء الله من بعد. انت تخرج واحد الميساج تقولوا بان الميساج ديالك بان سميتو تكتب له بان لو بروبليم ديالك راه ايتي ريزولو. ابخي سميتو تدير سوفغاردي وتيتصيفط سميتو لو كليون. دونك هادي تعتبر بحال تقول انت تو فيرمي لو تيكي. اوكي الوغ هنايا بالنسبه لي بروبليم. دونك هنا البروبليم هنا ملي تكون واحد نيفو 3. دونك ملي تكون واحد لو بروبليم نيفو 3 ولا شي حاجه بحال هكا ولا نيفو 2 ولا شي حاجه المهم ان توكا هنا هاد لاسيستونس بروبليم هو تيكون شي بروبليم نيفو 3. دونك هنا نيفو بروبليم نيفو 3 تياخد شويه ديال الوقت تياخد ما بين يومين يقدر يمشي حتى لشهر. اذا سا ديبون سميتو لو بروبليماتيك انت اللي عندك او نيفو ديال طون ريزو. دونك ساو دونك هنايا بالنسبه للشونجمون. دونك هنا بالنسبه للشونجمون هنايا دونك انايا ما غاديش تبان لكم هنا. دونك هنا بالنسبه للشونجمون تو سكي كونسيرن الا درتي شي شونجمون او نيفو دو ريزو مثلا اجوتي شي واحد دو سيرفور ولا درتي واحد لا ميغراسيون من سيرفور اكسانج 2010 ل 2013. دونك هنا تتكري واحد لو تيكي شونجمون على تقول بان اساس راك انت درتي واحد لو شونجمون او نيفو ديال طون ريزو على اساس راك شونجيتي من درتي واحد لا ميغراسيون سيرفور 2010 حتى ل 2013. ساو دونك هنا بالنسبه للبلانينغ اللي تيكون ديديي بوغ شاك يوتيليزاتور. باغ اكزومبل باش تفهم هاد القضيه ديال البلانينغ مثلا انت لواحد لو تيكي بحال هكا. الوغ درتي دير فيروس ديتيكتي مثلا نجو اجوتي هنا واحد لو تاش. دونك هنا انا غادي نبلانيفي هاد لو تاش بانني ولا غادي نبلانيفي واحد الموعد مع الكليون. دونك انا ديجا غادي نكون درت معاه سميتو بارماي. الوغ باغ اكزومبل انا غادي نبلانيفي هذا لو 12 ياك.
الوغ غادي نبلانيفي هذا لو 12 مع الوغ الدوغي ديالو اون اور مع 4 على 4 غادي نمشي عند الكليون. الوغ مثلا تقول له مثلا دونك رونديفو دونك افيك لو كليون افيك كلاينت افيك لو كليون. غادي وحده من جوج دونك غتجي تاجوتي بحال هكا اوب. دونك نتا ملي تدير بحال هكا دونك نتا غادي تجي البلانينغ بحال هكا. دونك حنا قلنا لو 12 ياك. الوغ السيمانه ديال لو 12 داك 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 فوالا او فيروس ديتيكتي. دونك هو راه انت ديجا يعني اساس راك انت ديجا سميتو واحد البلانينغ ديالك راك انت خاصك تمشي دوز عند واحد الكليون. مثلا ما تبرك عليه انت بحال هكا دونك هو غادي تقول لك رونديفو افيك لو كليون. دونك انت اي حاجه بلانيتي فيها راه هي تتبان في البلانينغ ديالك. هادي تعتبر في بيرسونيل. دونك انت الا رجعتي لو جي ال بي هادي دونك راهي تقول هاي تيكي اتريتي دونك تخرج لك هنا في الفي بيرسونيل. اوكي دونك هنا في بار جروب دونك الا كنتي ولا كنت سميتو بواحد الجروب. هنا في جلوبال دونك هنا تشوف جميع يعني جميع الاشياء اللي تتوقع لك او نيفو ديال جي ال بي. دونك هاد فلو ار اس دونك حنا ما عندنا ما نديروها. دونك هنا تو هنا تشوف جميع الاشياء علاش فلو ار اس دونك حنا اللي مشي حيت بوسكو ما تنستعملوش. دونك هنا تو تشوف هنا جميع لي زانفورماسيون. راه بالنسبه للستاتيستيك هنا تعطيك واحد لي ستاتيستيك دونك مثلا على لي تشيكي مثلا جو سي با. دونك هنا مثلا لي تشيكي دونك هنا لي تشيكي كي سون اوفير مثلا عندنا انا حي دابا الا حليت تشيكي واحد تحل في شهر 9 دونك هنايا هو يعني لي تكلوتور يعني لي تسدوا ولا لي ريزولوسيون لا ديغ ريال دونك لا بريزون كونطر. دونك هنا تعطيك جميع لي زانفورماسيون. انا ولا عطاك سميتو كيفاش غادي نقول لكم انا المنحنيات بالعربيه تعطيك انا المنحنيات دونك باش تشوف واش الخدمه غاديه مزيان ولا ما غاديش مزيان. اوكي دونك ساو هنايا جميع الاشياء. دونك انا بالنسبه لي بروبليم دونك انا شونجمون دونك هادي ستاتيستيك تكون سيرتو عنده علاقه مع لي تشيكي ولي بروبليم ولي شونجمون. اوكي دونك انا درت شي بحال هكا دونك انا ما غادي يعطيك والو انا بويسكو حنا ما كرينا لا بروبليم لا حتى شي حاجه. دونك بالنسبه للجيستيون دونك هادشي ديال لي بودجي خوكم حسن جمك فيه. دونك هادشي ما تفهمش لينا هادشي ديال البودجي دونك لان شويه كان يعني تكون هاد لو بودجي دا سورتو ديال الناس اللي تكونوا سيرتيفي بي ام بي يعني بروجيكت ماناجمنت بروفيسيونيل. دونك الا ما بقيتش عاقل الا بقيت عاقل دونك انايا بالنسبه للجيستيون تقدر انا دير بودجي. دونك انا الفورنيسور ندخل دي زانفورماسيون او نيفو ديال الفورنيسور. دونك الا بركت انايا جيستيون فورنيسور بحال هكا دونك انا يمكن لك تدخل المعلومات على واحد لو فورنيسور. دونك الا جيتي تقلب عليه بحال هكا يعني في لاباز دوني ديال الفورنيسور غادي تلقى دونك انا الكونتاكت. دونك الا بغيتي تاجوتي شي كونتاكت سميتو مثلا ديال شي كليون ولا شي حاجه تدخل لي زانفورماسيون لي كومونتير اكسيتيرا. دونك الا كنت غادي تدخل سميتو معلومات على الكونطرا شي كونطرا سميتو عندك كونطرا سيبور ولا شي حاجه بحال هكا دونك هنا غادي تجي تدخلها. دونك هنايا راه بيريود دو كونطرا دونك راه هي 12 موا. دونك هنا تشوف مع الكليان. اوكي دونك هنا تشوف مثلا واحد كونطرا ديال سيبور انفورماتيك ولا كونطرا ديال مانتونونس ولا سوغارد ولا شي لعيبه بحال هكا. دونك بيان سور انت بالنسبه لي دوكيمون هنايا يمكن لك تدخلهم اوسي او نيفو ديال لو جي ال بي. دونك غادي دير له بحال هكا غادي دير هنا بلس تشوف هاد البلس هذا دونك هو اللي غادي ديرو. دونك هنا بالنسبه للنون روبريك دونك الا كنت غادي دير شي تايب نيم دونك انسي سميتو واحد قد يجي مهمه سي كو انا لا تايب فيشي الماكسيموم خصك ما تفوتش 2 ميغا. الا فتي 2 ميغا دونك غيخرج لك واحد لو ميساج ديرور. دونك ساو دونك جو بونس كو درنا هنايا. دونك هنا بالنسبه لي زوتي لي بروجي دونك هنا الا كنتي عندك واحد لو بروجي سميتو غادي ديرو دونك غادي تاجوتي دونك هنايا. دونك هنا غادي دير هنا الدات خصك تبدا الدات كرياسيون ديال البروجي خصك دات فان دو بلانيفي. دونك هنا لي ديسكريبسيون غادي تاجوتي دي كومونتير. دونك شي بروجي اللي هما دونك شي بروجي اللي هما اونكور ولا شي حاجه. دونك هنا ميم سميتو تقدر سميتو الناس اللي تعرفو كاع هنا ميم سميتو يمكن لك تدخل سميتو دي دياغرام ديال بلانيفيكاسيون ديال البروجي بيان. اوكي دونك هادشي تكون سورتو ديديي هاد لا بارتي دي بروجي ولا ما تكونش ديديي سميتو لي انجينيور ولا لي ادمينستراتور هنا ولكن سورتو بالنسبه للناس اللي تيديرو شاف دو بروجي انفورماتيك. دونك ولكن هاد الجي بي هذا راه هو تكون ديديي سميتو حيت الناس انا علاش شرحت لكم هاد اللوتشي هذا لان لا بليبار ديال لي دي اس اي تكون ما عندهمش ان سيستيم. راه تنهضر سيرتو في المغرب الاصدقاء ديالي اللي تعاودوا لي ما عندهمش يعني لا بليبار دي زيشونج مع لو كليون ولا شي حاجه فين تدوز بار ميل. الا غدا سميتو وقع لك شي بروبليم مع الكليون ولا شي حاجه راه الشاف ديالك ما غاديش يعقل عليك يقول لك جبد لي انا ليستوريك باش انت تبدا تقلب على حيت لا ما يقدروا يسيبريمو تقدروا تارشيفا ولا شي حاجه راه شي خطا توقع. اللهم انك تتحطوا فواحد سورتو فواحد سوسيتي دو سيرفيس لان لا بليبار ديال الاخوان منكم غيخدموا في دي سوسيتي دو سيرفيس مثلا اتوس التران كاب جيميني سوجيشي
اكسيتيرا. دونك هادشي هما ضروري يكون عندهم واحد السيستيم سوا لو جي بي ولا شي سيستيم اللي هما مديفلوبين، ولكن تيبقى لو ميم برانسيب. اوكي. دونك هنا بالنسبه لي نوت الا كنت غادي اجوتيو دي نون، دونك هنايا مثلا غادي تبرك عليه. دونك هنايا دونك الا بغيتي اجوتيو سميتو ولا بغيتي ناجوتيو هاد لا نوت في البلانينغ في لو اس. بالحال القضيه مزيد مهم في لو اس، دونك معنا ما نديرو بها، دونك ما تخدموش بها. بالنسبه لباز دو كونيسونس، هاد القضيه ديال باز دو كونيسونس راه هي جد جد مهمه. مثلا وقع لك شي نهار شي بروبليم او نيفو ديال شي ريزو ديال واحد الكليون ولا ديالك انت نيت ياك. الو هذاك البروبليم توقع لك اول مره، داك البروبليم توقع لك اول مره ولقيتي ليه واحد لا سوليوشن ياك، لقيتي ليه انت واحد السوليوشن، وقع لك واحد البروبليم لقيتي ليه واحد لا سوليوشن، داك البروبليم وقع لك اول مره. سكيل في سيكو انت باش انت غتبقى مفكر هذاك لو بروبليم ولا سوليوشن اللي درتيها، غادي تاجوتي هنا في لا باز دو كونيسونس. غتاجوتي هنا في لا باز دو كونيسونس، تقول له نون دو كاتيجوري لو كنتي انت بلاصي في كاتيجوري. دونك هنا تكتب له السوجي، دونك هنا لو كونتوني. مثلا تقول له هنايا دونك هنا بروبليم غتقول له ويد مثلا حنا نكتبو فرونسي. دونك avec serveur d'impression. Ok, donc هنا serveur d'impression ولا serveur d'impression ولا بران ديال لي بلونغلي. دونك هنا مثلا لقيت واحد بروبليم على serveur d'impression، دونك تقول هنا شنو هما الحلول. هنا شنو هو الحل اللي طبقتي، الحل اللي طبقتي نتايا باش حليتي هاد البروبليم مع لو سيرفور دامبريسيون. اوكي. دونك الحل اللي طبقتي نتايا باش لقيتي مع باش لقيتي سميتو السوليسيون ديال البروبليم اللي لقيتي مع لو سيرفور دامبريسيون. مثلا تقول انت شي ميزاجور ولا شي لعبه بحال هكا، ولا شي كونفلي او نيفو ديال لي زادريس ولا شي حاجه بحال هكا. دونك بالنسبه لهنا الريزيرفاسيون، دونك هاد القضيه ديال الريزيرفاسيون جد مهمه. دونك الريزيرفاسيون هي تعاد زادت سميتو في واحد لا فيرسون جديده ديال 0.90.5. بالنسبه للريزيرفاسيون مثلا انت عندك واحد سوا تريزيرفي سميتو شي ماتيريال ولا شي حاجه بحال هكا. دونك يعني مثلا ولا كنتي مثلا تدير اوتي لا جيسيون دو سا. دونك مثلا تقول انايا راه سيدي راه غادي نريزيرفي هاد الحاجه فلان فلانيه في الوقيته فلان فلانيه. دونك انسي دو سويت. دونك هنايا بوين سير انا بويسكو عندي مون جي بي خاوي، دونك انا ما غاديش يبان ليا. دونك هذيك وحده من الحوايج اللي تزادوا جديده او نيفو ديال الجي بي. هنا واحد لوتيل ديال لو ريزيرفاسيون. مثلا انت كنتي دير جيستيون ديال لي بي سي بورطابل، مثلا كاين بعض الشركات كاينين تيجيهم دي فيزيتور اكسترن. داك فيزيتور اكسترن مثلا ما تيجيبش مع لو بي سي بورطابل ياك. انا انت داك جاك واحد المعين قال لك اسيدي ريزيرفي لي انا ريزيرفي واحد بيسي بورطابل السيد فلان فلاني لمده ساعتين نهار فلان فلاني ولا لقيتها فلان فلاني. اوكي سو دونك انت مثلا تدير بحال هكاك تلقى اجوتي سميتو تيب ديليمون. دونك بيسور انا ما تيبانش ليا هنايا. انت تدير له بحال هكا. دونك ملي تدير له انت بحال هكا دونك تريزيرفي تقول له ريزيرفيتو السيد فلان فلاني اكسيتيرا. بالنسبه لهنا الرابور، دونك هنا تدير رابور سميتو باغ ديفو. مثلا هنا تعطيك واحد لو رابور سميتو او نيفو ديال طون جي بي. مثلا تقول له انا جي بي. دونك هنا النومبر دي زورديناتور عندي زيرو، دونك مونيتور دي زيرو، دونك سيستيم ديكسبلوطاسيون ما عندي حتى شي حاجه. دونك هنا تعطيك واحد التقرير مبسط على سميتو على الحوايج. مثلا هنا رابور ريزو على تو سكي كونسيرن لي زانفورماسيون فينونسيير اي ادمينستراتيف دو ماتيريال. دونك هاد القضيه هادي سافو جين با. دونك انا سميتو تعطيك فقط دي رابور. دونك بيان سور انت لي رابور انت راه بيان سور غادا تطلع من راسك، ما تبقاش تحتاج سميتو الجي بي بدا يطلع لك. ولكن انت اون توكا الا بغيتي تبدا تطلع راه تجي لهنا الرابور غادي يعطيك واحد لو رابور باغ ديفو. مثلا انا قلت لك هنايا مثلا رابور باغ ديفو هو النومبر ديال يعني شكون عنده العلاقه مع البارك. هنا باغ كونطرا الا كنتي انت تديري لا جيستيون ديال لي كونطرا. اوكي يعني تعطيك جميع لي زانفورماسيون على سميتو يعني هذاك لي كونطرا اللي هضرنا عليه هنايا. دونك هنا جيستيون دو كونطرا. بالنسبه لي زادمينستراسيون، دونك بالنسبه لي زادمينستراسيون كاين هنا عندنا يوتيليزاتور. دونك هنا تيعطيك جميع لي زوتيليزاتور اللي عندنا هنايا. دونك هنا غادي يعطيك لي جروب. دونك بيان سور تقدر انت تكري دي جروب. مثلا كنتي في واحد لا سوسيتي تقول مثلا جروب ديال لي تكنيسيان، جروب ديال تكنيسيان تيجري مثلا سيبور نيفو 2، جروب ديال لي باك برو. بون باك برو نساو على القضيه ديال يعني شي يعني الناس اللي عندهم فقط باكالير بروفيسيونيل. دونك هادشي كاين في فرنسا. دونك انا ما عرفتش في المغرب كيفاش سا مارش. هما تيقولوا تكنيسيان والاخر تيقولوا لهم تكنيسيان سبيسياليزي. دونك مثلا دونك هذا سيت ان اكزومبل.
راه بالنسبه لنا لي زونتيتي انت اللي كنتي تجري مثلا بزاف ديال لي زونتيتي مثلا عندك واحد لونتيتي عندك واحد سوسيتي دو سيرفيس انفورماتيك عندكم بزاف ديال لي زونتيتي عندكم اونتيتي كاينه في الرباط وحده في مارسيل وحده كاينه في باريس وحده كاينه في لندن دونك هنا تقدر تكريي دي زونتيتي اوكي دونك وانت بيان سور هنايا دابا حنا في لونتيتي دابا حنا اللي فيها هي روت اونتيتي وفي كل اونتيتي بيان سور بحال تكون انت الدومين باش نشرح لك مثلا القضيه ديال اونتيتي بحال تكون انت دومين والسو دومين السو دومين شكون هو الباترون ديالك هو الدومين اوكي دونك هكا سا مارش هكا سميتو القضيه ديال لي زونتيتي دونك انا بالنسبه لي ريغل اللي كنا بغينا نافيكتيو سميتو دي ريغل مثلا لافيكتاسيون هنايا تتكري وحده مثلا تتقول au niveau ديال هاد لا ريغل هادي نشوفو هاد ريغل مثلا ميتشي بور لي تيكي هنايا دونك هنا واحد لا ريغل واش بغيت نشرحها لكم ولكن ما لقيتهاش دونك مثلا هاد لي ريغل هذا بحال دابا تقول ان واحد لو بيسي انت درتي واحد لانفونتور اوتوماتيك ما درتيش دو مانيول يعني سميتو استعملتي واحد لو بلوغان سميتو فيزور انفونتور مثلا لقيتي واحد لوتيليزات واحد لو بيسي عنده واحد تقول انت واحد تكري واحد لا ريغل تقول مثلا لادريس اي بي لي بيسي اللي عندهم لادريس اي بي من 1 حتى ل 11 هادو كاينين سميتو في واحد السيرفيس انفورماتيك او تكري واحد لا ريغل وحده اخرى اخوان سمحوا لي واحد الدقيقه الله يجزيكم بخير دونك سمحونا يا اخوان دونك باغ اكزومبل قلت لكم تتكري واحد لا ريغل هنايا هاد لا ريغل مثلا تقول ان واحد لي بي سي اللي غادي يدخلوك او نيفو ديال لو بارك مثلا هنا في اورديناتور تقول لهم مثلا اللي عندهم من 1 حتى ل 11 غادي يتكلاصاو اوتوماتيكمون في واحد لو ليو راه هما كاينين في السيرفيس انفورماتيك دونك مثلا من 12 حتى ل 20 غادي تقول لك مثلا هاد البيسيات كاملين يتحطوا في سيرفيس كونطابيليتي انسي دو سويت دونك هنا بالنسبه للديكسيونير دونك هنا مثلا هنايا هنا تيب دورديناتور بحال تقول انت تاجوتي دي زانفورماسيون مثلا دي زانفورماسيون دي زانفورماسيون مثلا تقول انت هنايا تيب دو بحال دابا تقول هنا تيب دورديناتور تاجوتي في مثلا واش اورديناتور بورتابل اورديناتور فيكس انسي دي سويت دونك انت ملي اجوتي لورديناتور وتوصل انت واحد لو تيب دورديناتور سيرتو انت اجوتي شي مانيوال وانت ما تبقاش حماق راسك تبدا تزيد كل ساعه دونك هنا غادي تلقى ديجا راه هو الادمينستراتور سميتو ديال الجي بي اي راه هو ديجا دخل سميتو راه كاين دو تيب دورديناتور واش كاين فيكس ولا كاين سيرفور ولا كاين بورتابل جو سي با كوا اوكي دونك انا بالنسبه عاوتاني هو بالنسبه لي تيب دامبريمونط دونك بالنسبه لي تيب دامبريمونط تقدر تقول هنايا واش بالنسبه هنا تاجوتي هنا بلوس دونك هنا تقول واش غيزو ولا لوكال ولا شي حاجه بحال هكا دونك هادشي بالنسبه للحويجات هادو بالنسبه للبروفيل بالنسبه للبروفيل هنا كاينين بروفيل هنايا دونك بيان سور كل اوتيليزاتور تيتاجوتا تيكون تيتاتربي واحد البروفيل باغ ديفو اللي هو السيلف سيرفيس دونك هاد السيلف سيرفيس تيكون عنده واحد البروفيل غنقول لك اخي الكريم اختي الكريمه واحد البروفيل تيكون سميتو فقط عنده يكري لي تيكي ويشوف سميتو لي تيكي اللي كرياهم ويشوف الناس اللي كرياو لي تيكي معاه في الجروب مثلا حنا ملي اجوتي واحد لو نون ديال واحد الشركه اللي عندها اللي غادا تكري سميتو لي تيكي ديالها او نيفو السيستيم ديالنا واللي غنبداو توصلوا بيه حنايا باش نتريتيو ليهم لي بروبليم ديالهم حنا تيكون عندهم اوتوماتيكمون تنعطيهم سميتو لو سيلف سيرفيس وهادشي غادي نوري لكم كيفاش غادي دار كيفاش غادي يمكن لنا نصوبو انسي كاين سميتو بزاف اخي الكريم اختي الكريمه ديال لي بروفيل كاين ادمين دونك سوبر ادمين دونك هو لو كود ديالي جو بون سوبرفيزور تكنيسيان وشاك بروفيل دونك تيتبدل على الاخر حيت كاينين سارتان زوتوريزاسيون مثلا هنا ملي تقول انت سوبر ادمين مي غادي تبرك عليه وما غادي تجي هنايا البارك هنا غادي تلقى مثلا البارك غادي تلقى سميتو انا اوتوريزي ليه كلشي لاسيستونس غادي تلقى سميتو موتوريزي ليه كلشي اوكي دونك مثلا نقدروا اجوتي حنا فوار دي تيكي باغ جروب دونك انسي دي سويت نقدروا نديرو سوفغاردي ولكن الا مشيتي هنا نرجعوا لي بروفيل الا مشيتي للتكنيسيان دونك هنا التكنيسيان ما غاديش تلقاه تيشوف كلشي تشوفوا راه فو وايي دونك هنا سي كوني تيكي هنايا عنده فقط سميتو فوار تيكي دونك ميتر جو كريي ما عندوش حق يسوبريمي يمكن له شي سوبر جي سوبريمي تو دونك يمكن له ايتر اون شارج سيتادير يمكن له ياخذ المبادره باش يشد هذاك لو تيكي انسي دو سويت دونك هنايا بالنسبه للفيل داتونت دي كوريي بيان سور انا كنت تنكونفيغوري سميتو لي نوتيفيكاسيون او نيفو ديال سيرتو لي نوتيفيكاسيون بيان سور هاد لا ماشين ديال جي بي خصها تكون كونيكتي للانترنت لان سميتو غادي سميتو نصيفطو منها لي زيماي سميتو لي كليون على اساس سميتو انا راه حنايا راه
التيكي اللي تصوب سميتو التيكي سميتو اللي صوبنا لكم راه تخدم وسميتو راه حلين لكم المشكل، خصنا نستناو سميتو الريتور ديالكم باش نفرماو لي تيكي دون مانيير باش نكلوشيو نديرو لو كلوز دون مانيير سميتو يعني باش ما عاودش يتحل، باش يعاودش يطرا لكم هاد البروبليم هذا. دونك بالنسبه لهنا الماتونونس، دونك انا بالنسبه للماتونونس هنا تقدر هنا تدير الوغ هنا تخلي واحد كومون جو في فوز اكسبليكي لي غا، سي كو هنا تخلي واحد مانيير دو مانتونونس، واحد طريقه الصيانه. راه سيتادير نتا بيان سور نتا الجي بي ديالك هو القلب النابض ديالك، هو فيه الخدمه ديال كامله. دونك هنا تقدر دير واحد سوفغارد سكيل ولا سوفغارد اكس ام ال. دونك هنا بيان سور حنا تخدموا بواحد لا باز دوني سكيل. دونك هنا تقدر دير هنا سوفغارد سكيل، تقول لك واش ولي سوفغاردي لا باز دوني. دونك هنا تفاليدي اوكي. دونك هنا ابري تبدا البروسيسور ديال لا سوفغارد ديال لا باز دوني. ولا كنتي مثلا تستعمل فيرتواليزي الجي بي، كنتي خدام على واحد لافرا في ام تقدر دير السوفغارد سميتو بواحد لوجيسيال واحد لوجيسيال ديال فيموار سميتو فيم، راه فيم باك اب. دونك هنايا بالنسبه لي جورنو، دونك انا تعطيك لي جورنو كاملين دونك اللي دازو هنايا. دونك لا مثلا هنا موديل دو كونسومابل. دونك انا تيقول لك انا جي بي، دونك هو لوتيليزاتور اللي هو جي بي، دونك راه اجوتي دي كونسومابل. اوكي دونك انا عاوتاني مود كونسومابل، راه جي بي راه اجوتي شي حاجه في الكونسومابل سميتها الكارت دو ريزو. مثلا السيستيم راه واش هو دخل لك السيستيم يعني tout ce qui concerne donc l'authentification. Donc j'ai le PR à te connecter à l'adresse ID ainsi de suite. مثلا هنا في التيكي دونك راه جي بي راه اجوتي واحد لاطاج. دونك هنايا انت تلقى هنا ليدي، تلقى ملي تجبرك عليه بحال هكا. دونك هنا تيردك اوتوماتيكمون هذاك التيكي سميتو اللي وقع فيه هذيك لا هذيك لي موديفيكاسيون، ماشي موديفيكاسيون وحده ولكن هذوك مجموعه ديال لي موديفيكاسيون. دونك بالنسبه للكونفيغوراسيون هنايا، دونك بالنسبه لهنا الانتيليتي دونك هنايا تقدر اجوتي دي زانفورماسيون. دونك تو سكي كونسيرن مثلا كيف قلت لكم هنا الموديل دورديناتور. دونك سالا الانتيليتي سي تقريبا عندها لو ميم برانسيب ديال الديكسيونير. دونك ما كاينش شي فرق كبير. دونك ابارامون كاين شي فرق او نيفو ديال هنا تلقى حويجات مجدودين على السيستم ديكسبلوطاسيون. دونك لا بغيتي تاجوتي سميتو شي سميه ديال سيستم ديكسبلوطاسيون مثلا الا ما غاديش اجوتي لك واحد سميتو واحد اورديناتور او نيفو ديال لو باك ديالك. دونك هنا مثلا كان ما عندكش نتايا اوبونتو ولا شي حاجه ولا ما عرفوش هو تقدر يسيليكسيونيه دون مانيير فاسيل بلا ما سميتو تخليه سميتو بدي جينيرال واحد السميه طويله. بالنسبه لي كومبوزون هنايا دونك مثلا تلقى هنا اليمونطاسيون بواتي كارت ريزو كارت سون مثلا ديسك دور. مثلا هنا دخلتي هنا ديسك دور تقدر تاجوتي سميتو لي تشيف ديسك دور مثلا سكازي ولا جو سي با تقدر ساتا اس اس دي ولا انسي دي سويت. دونك انا فقط انا تفاسيليتي لي شوز. مثلا تدخل نتايا مثلا اليمونطاسيون تقدر تدخل سميتو هنا لي مارك اللي عندك اللي كاينين ديال الاليمونطاسيون وسميتو مي غادي سميتو تاجوتي شي حاجه ديال الاليمونطاسيون ولا واحد لا تيب داليمونطاسيون اللي كاينه في واحد لو بي سي. دونك هنا تاجوتي. دونك بالنسبه لهنا النوتيفيكاسيون دونك هنا الا كنت غادي تكونفيغوري يعني تاكتيفي واحد لو سويفي باكويي تبارك عليه. دونك هنا تدخل كونفيغوراسيون دي سويفي باكوي. دونك هنا تدخل سميتو السيرفور دو ميساجري دونك انت اللي تستعملو ياك. دونك بالنسبه للنوتيفيكاسيون هنا الموديل دو نوتيفيكاسيون دونك هنايا بحال دابا تيكي ساتيسفاكشن على تايكي ساتيسفاكسيون ولا تيكي ساتيسفاكسيون دونك فرونسي. دونك راه باش تعرف لونجلي راه تتغلب على بنادم سيرتو لك شي تخدمها كل نهار. دونك هنا تيكي ساتيسفاكسيون دونك هنا تيعطيك الموديل ديال هنا تدخل سميتو الموديل دو ساتيسفاكسيون اي سميه تقول فوتر انسيدون اللي تي بري سون شارج. دونك تنتمناو بانك راه تكون ساتيسفي من لا سوليسيون اللي ابورتينا لك وهي لا سوليسيون اللي ابورتينا وتتصيفطها. دونك هنايا هاد القضيه تيكي ساتيسفاكسيون تتصيفطها فقط من تيكون ملي تتحل تلقى واحد لا سوليسيون لهداك التيكي اللي تلقاه هنايا. راه مثلا هنايا غدير هنا فيروس ديتيكتي. دونك هنايا دير بحال هكا غتقول له انا سوليسيون. دونك هنا غادي تقول له راه هي فيرمي ريزولو. دونك هنا غادي يخرج لك لونكيت غادي يخرج لك الميساج دو ساتيسفاكسيون لي سوفغاردي وغادي تصيفط لو كليون. دونك بالنسبه للسي ال اس دونك هاد القضيه السي ال اس دونك هاد القضيه شنو هي. دونك هاد القضيه تكون عندها علاقه مع لي تيكي ديال لي زوتيليزاتور. مثلا تقول هنايا كالوندري دو تيكي. هنا غادي تعطي شي سميه. كيفاش هاد القضيه ديال الكالوندري دو تيكي الوغ سيتادير انت كري جاك واحد لو تيكي ياك هذاك لو تيكي انت ما كنتيش حاطو في كنتي حطيتيه في كالوندري مثلا حطيتيه غدا خصك تبروغرامي باش تلقى له شي حل ياك.
الوغ هنا تقول هنا تقول له طون دو ماكسيموم دو ريزوليسيون انطلاقا من هذاك لو تيكي، انطلاقا من داك لو كالوندري. مثلا غدا خصك عندك واحد البروغرامي غتحل دوك لو تيكي مع الربع ياك. الوغ مع الوحده غادي يصيفط لك واحد الميساج، ولا غيصيفط لك واحد الميساج يعني انك سميتو الا كنتي باقي ما سديتي غادي يصيفط لك واحد الميساج انك تقول لك راك باقي ما حليتي هاد لو تيكي. ساشون سي كو طون ماكسيموم ديال ريزوليسيون هو 4 اور ياك. انت تاجوتيه بحال هكا غادي يصيفط لك واحد الميساج ما غاديش تفوت 4 سوايع سميتو في الطون ماكسيموم ديال ريزوليسيون ديال هذاك لو تيكي. غادي يصيفط لك واحد الميساج على اساس يقول لك راه سيدي راه فلان فلاني راه داك لو تيكي هذاك راه هو محلول اكثر من 4 سوايع، خصك تلقى شي حل. واخا دونك ابري سميتو انت ملي تدير بحال هكا جو سي با دير له تيكي بحال هكا. دونك جيسبر تكون فهمتوا هاد القضيه هادي. غادي دير انت واحد لو تيكي بحال هكا غادي تبرك عليه. دونك هنا نيفو ديسكالاد، دونك هنا نيفو ديسكالاد حتى ديك واحد القضيه نيفو ديسكالاد. الوغ نيفو ديسكالاد سي كو انت حليتي عندك هذاك لي تيكي غادي تحلو ولا غادي تخدمو انت مع 10. الا كنتي ديت على مثلا تبدا مع 7 ولا 8 غادي تلقى ديجا واحد الميساج راه هو وصلك سميتو 4 سوايع من قبل يعني سيتادير مع 6 الصباح يوصلك واحد الميساج يقول لك راه خصك راه واحد لو تيكي عندك اونكور راه خصك تحلو. دونك هذا هو ما يعرف بالسي ال اس. دونك انا بالنسبه للجينيرال دونك انا كاينه كونفيغوراسيون جينيرال مثلا تلقى لنا اتش تي تي بي. دونك انت تلقى بعد لي كونفيغوراسيون اللي بغيتي تزيدهم دونك احسن يبقاو بار ديفو. دونك انا فوالا بار ديفو ما غاديش تطلع دونك نو سي انا فوالا بار ديفو. دونك انا بغيتي تبدل سميتو البلات باليت دو كولور. دونك هنا انا بغيتي تاكسبورتي سميتو دونك اكسبورتي شي بي دي اف دونك من هاد لو جي بي. دونك غادي تقول لك انا اختار الالغوريثم نتاع اللي بغيتي اكسيتيرا. دونك هادشي ما تبغيش احوال ديتاي فيه لانكو ماشي شي حاجه اللي مهمه. الوغ بالنسبه للكونترول دونك هنا بالنسبه للكونترول كيفاش هاد القضيه ديال الكونترول مثلا تقول هنايا سيدي. دونك غادي تقول له انا وي. دونك هنا غادي تقول له غادي تجي لي او نيفو ديال لي زورديناتور ياك وبغيت هاد الشون يكون اونيك يعني سيتادير ما يكونش شي تعاود ياك. باش تفهموا القضيه هاد الشون تكون تشعاود. دونك مثلا انت الا دخل لك واحد اورديناتور اسمعني يدخل لك واحد الاورديناتور او نيفو ديال طون باك هذا بواحد لو نيميرو دو سيري اللي مثلا سيبوزون ادميتون هي 100 وعاود دخل لك واحد لو نيميرو عاود دخل لك سميتو واحد لو بي سي واحد اخر بواحد لو نفس نيميرو دو سيري اللي هو 100. هنا ما غاديش يقبلوا لانه عندنا لو ميم نيميرو دو سيري. دونك حيت هنا هذا بغي على اساس بغينا سميتو ان تيب دورديناتور في هذاك الشون اللي يكون اونيك هو النيميرو سيري. النيميرو سيري ما تلقاش البيسيات عندهم لو ميم نيميرو سيري ولكن تلقى كل بيسي عنده واحد نيميرو سيري لان بيان سور حتى لا كارت ناسيونال ديالك النمره ديال لا كارت ناسيونال ديالك ماشي هو النمره ديال الاخر. دونك هادي الحوايج اللي مزيان خصهم يداروا او نيفو ديال لو جي بي ولا نيفو ديال لا جيستيون ديال واحد لو بارك انفورماتيك. هنا بيان سور كاين تيكون شويه مره ديال لو ترافيك. هنا تتقول له ملي غادي نلقى واحد لو شون اونيك ياك مثلا لقيت نيميرو سير واش غادي واش اونجسترومون اون باز ريفوزي واش وي ولا نو. بيان سور سميتو غادي نريفوزي لان سميتو عنده لو ميم نيميرو سير. واش نصيفط واحد نوتيفيكاسيون وي نقول له صيفط لي واحد نوتيفيكاسيون باش نعرف شي واحد لا بغى يضحك عليا ولا شي حاجه باش نبغي يحط البيسي القديم ويهز داك البيسي هذا. دونك انا نكون انايا او كور يعني بوسكو انا سميتو الادمينستراتور ديال لو بارك ولا الشاف ديال لو بارك ولا شي حاجه بحال هكا ولا الديريكتور. دونك بالنسبه لنا اكسيون اوتوماتيك كانت تلقى جميع لي زاكسيون اوتوماتيك اللي تيدوزو او نيفو ديال البي. مثلا الا كريي شي واحد لو بلوغان دونك تلقى لنا لي زاكسيون اوتوماتيك ديالو كاملين. دونك مثلا تلقى لنا ديال لي سيسيون دونك نيتواج لي سيسيون اكسبيرا مثلا تلقى بروغراميه شاكور. مثلا الا بقيت في هاد لا سيسيون هادي واحد الساعه وباقي ما ديكونيكتيش دونك هنا غادي نيتواي نقول لك انا السيد هذا راه هو ما كاينش دونك راه هو في ستاند باي. دونك هنا بالنسبه لي طونتيفيكاسيون راه بالنسبه لونطونتيفيكاسيون دونك هنايا تقدر دير هنا غادي نشوفوا هادشي ان شاء الله في الفيديو الجاي. دونك لي تيب دونطونتيفيكاسيون دونك سوا تدير كونفيغوراسيون نورمال يعني تاجوتي دي زوتيليزاتور او نيفو ديال يعني تاجوتي دي زوتيليزاتور دون مانيير نورمال يعني او نيفو لوكال. دونك ولا تستعمل سميتو ان يو ار ال داب مثلا مع سميتو مع واحد اكشيف دايركتور ان شاء الله هذا هو الهدف من الحلقه الجايه. ولا اوتر ميثود دونتيفيكاسيون دونك هنايا اللي هما كاينين اللي هما تيبروبوزيو عليك دونك ابار ال داب ولا سميتو او نيفو لوكال. دونك بالنسبه لهاد الايماب هادي فوتر باسيون هادي ما غاديش تستعملوها دونك انسي دو سويت. دونك بالنسبه لي كوليكتور بالنسبه للكوليكتور تكون عنده هذه علاقه مع الايماب ديال بي اش بي الوغ ديال تكون عندها علاقه مع هذه دونك هادي ما غاديش نستعملوها.
بالنسبه لي انا اكسترن كيفاش هاد القضيه ديال لي اكسترن دونك يعني راه اخوان دونك لي اكسترن دونك شويه ديال التعب لي انا هضرت بزاف جو ميكسكوز دونك هنا بالنسبه للقضيه ديال لي اكسترن سيتادير مثلا تتاجوتي واحد تتاجوتي مثلا تقول هنايا ار دي بي ياك هنا تتاجوتي مثلا ار دي بي شي فيشي ما تقول له هنا مثلا تقول له اي بي ومثلا ار دي بي دونك مثلا تقول تكتب الكونتوني دو فيشي مثلا تقول له غادي هادشي شحال غادي نوري لكم ان شاء الله في الحلقه الجايه الوغ انت ملي غادي تدخل سميتو لو بارك انفورماتيك راه مثلا هنا ديال لي زورديناتور غادي تولي تلقى سميتو لو ليان غادي ملي غادي تكونفيغري انت دي ليان اكسترن ملي غادي ترجع سميتو لو بارك انفورماتيك لو زورديناتور غتلقى واحد لو ليان هذاك لو ليان ديال ار دي بي ليان سيتير لاكسي ا ديستون لهذاك لو بي سي هذا اوكي الوغ باش نشرح لك مزيان القضيه ديال لو ليان واخا سميتو ما بغيتش نسيت نطول الفيديو اكثر من هكا راه هنا تجي لهنايا الوغ تكري هنا واحد لو ليان ديال مثلا ديال لاكسي ا ديستونس اللي غادي نسميو ار دي بي الوغ باردون شويه عندي لا سوري الوغ ار دي بي الوغ انت كريتي واحد ليان اكسترن اللي هو هذا اللي هو سميتو ار دي بي اللي هو هاد ليان اكسترن الوغ انت غادي ترجع لو بارك ديالنا الوغ في لو بارك ديالنا ديال لي زورديناتور عندنا يكونوا بيان سور غنكون اون بيان داكور سور لو فيت غادي يكون عندنا لي زورديناتور ياك مثلا دخلتي انت لهاد لورديناتور هذا دخلنا مثلا حنا لهاد لورديناتور ياك هاد لورديناتور اللي كاين في هاد السطر هذا ياك الوغ ملي غادي تدخل له نتايا غادي يعطيك واحد الانترفاس كبيره ديال هذاك لورديناتور المعلومات اللي كاينين في لي زورديناتور وما بين الحوايج اللي غادي تلقى او نيفو ديال المعلومات اللي تلقى فيها غادي تلقى او نيفو ديال هاد لورديناتور هو الحاجه سميتها ليان لا ليان اكسترن الوغ مثلا هذاك ليان اكسترن مثلا انت الا كنتي كونفيغوري هنا ليان اكسترن ديال ار دي بي غادي تلقى سميتو لادريس اي بي باش يمكن لك تدخل ليه اون ار دي بي اوكي دونك هذه وحده من الاشياء اللي زوينه او نيفو ديال لو جي ال بي وان شاء الله غادي نوريكم كيفاش غادي نكونفيغوريوها او نيفو ديال لو جي ال بي دونك هنا بالنسبه للبلوغان لو كنا غادي ناجوتيو دي بلوغان دونك هنا تقدر سميتو دير فوار لي كاتالوج دو بلوغان دونك هنا تيعطيك لي بلوغان كاملين اللي هما ديسپونيبل دونك هنايا مثلا الا كنا شي حاجه دونك تاك تاك بغيت اجوتي شي بلوغان مثلا ديال فيزيون انفونطاري فور جي بي دونك اللي تيستعمل في ديكوفيرت ريزو دونك باش يستعمل اوسي دونك لا جيستيون ديالو بواحد لو باك انفورماتيك دونك انسي دو سويت الوغ هنايا الا درت بحال هكا دونك غادي يعطيك هنا غادي يعطيك سميتو جميع لي الوغ جميع لي زونغلي يعني مثلا هنا باش تدخل بحال تكون انت واحد لاكسي رابيد دونك انت تستعمل بواحد لاكسي واحد لو بلاكسي رابيد بلا ما تبقى دوز هنا او نيفو ديال لي زوتي بدا شحال بدا شوف هنايا لا دونك هنايا غادي تعطيك واحد لاكسي رابيد سميتو بالانترفاس ديال لو جي ال بي دونك شنو بغيتي واحد القضيه نسيت ما قلتها لكم هنايا سي كو او نيفو ديال لي تيكي ريكورون نسيت ما شرحتها بالنسبه لي تيكي ريكورون مثلا انت الى بحال واحد لو تيكي تيتكريا اوتوماتيكمون او نيفو ديال طون جي ال بي الوغ مثلا كنت انا تنكري مثلا كنت نخدم شاك سيمين تمشي عند واحد لو كليون باش ندير واحد الكونترول ديال لي سيرفور ديالو راه ما غاديش نحتاج انا مابقاش نستنى الكليون سميتو ولا نبدا نقول الكليون كري لي تشكي باش نبدا نجي عندك لا غنبدا نكريو حيت هو اللي كنمسيني معايا واحد الكونطرا سيبور ولا كونطرا ديال مانتونونس راه انايا ما غاديش نبقى نقول الكليون ولا نبدا تدخل ليا كل نهار باش تبقى تفكرني ولا انا الجي ال بي غنبدا نقول له فكرني نتايا باش فكرني نتايا سميتو باش نبدا تكري انت اوتوماتيكمون هذاك اللي تشكي هذا باش نبدا نديبلاصا سميتو هذاك لي كليون مثلا شاك ميركودي ولا شاك جودي باش نبدا ندير لو كونترول سوفغارد ديالو وداكشي نبدا اجوتي دي زانفورماسيون او نيفو ديال هذاك التيكي ابري امبريمي داكشي للكليون ونقول له شنو درت فوالا وشي شركه ديالي انا اللي خدام مع لي سوسيتي دو سيرفيس انفورماتيك تكون عندها العلم داكشي بداكشي انا اللي درت فيه عند داك لو كليون هذاك الوغ هيا سيادنا دونك هنا مثلا هنا عاوتاني عندك هنا لونغ بغيتي تستعملها دونك هنا تيقول لك لي لونغ بغيتي ديال لي لونغ ولا بغيتي تبدا تدخل سميتو بغيتي تشونجي لا لونغ ديال لوتيزاتور دونك راه كاين بزاف ديال لي لونغ كاين حتى العربيه كاين لونغلي كاين انسي دو سويت دونك هنا الا بغيتي تدخل سميتو اد هنا باش تشوف الدوكيومونطاسيون ديال لو جي ال بي دونك هنا الا بغيتي دير هنا بحال اللي تقول هاد اللعيبات ديال لي فافوري اوكي دونك هنا هاد اللعيبات ديال لي فافوري ماشي تدخل مثلا زيتيليزاتور في اي بلاصه دخلنا ليها راه غادي نلقاو هاد النجيم هادي دونك هنا مشي دير له بحال هكا واش تقول لك واش بغيتي تحطو سميتو في البيرسونيل ولا بوبليك مثلا نتايا بغيتي تحطو في بيرسونيل حيت تدخل بزاف نتا لي زيتيليزاتور
غتقول له مثلا utilisateur. دونك غادي دير لي اجوتي هوب. دونك مثلا دونك غتجي لهنايا الوغ غتجي لهنايا دونك هوب لا. دونك هاني تلقى سميتو هي بيرسونيل يوتيليزاتور، ولكن بغيتي تردو بوبليك خصك تسيبريميها ودير هاديك اللعيبه ديال غوندو بوبليك اللي هي شفتوها هنايا. انا غتقول له بحال هكا. دونك غتقول له نتايا يوزرز باش نديرو باش ما نحطوش بحال. دونك انا تقول له انا غوند بوبليك. دونك هنا الا كان عندك دي زونتيتي غادي تقول له سون زونتيتي، يعني واش فقط فهاد لونتيتي ولا سونتيتي، واش دومين ولا سو دومين. دونك حتى سا ديبون شنو بغيتي. دونك انا مثلا اجوتي هوب غدير له بحال هكا. دونك جميع لي زوتيليزاتور غيبدا تبان لهم هاد اللعيبات. دونك الا مشيتي نتا للبوبليك هنايا غادي تلقى هنايا يوزر هاي. دونك ابخي دير لو شارجي وغادي يطلع لك سميتو لاباج ديال لي زوتيليزاتور. دونك فوالا. دونك ابري انا جي بي. دونك هنا الا بغيتي تدخل البريفيرونس ديال الكونت ديالك. دونك الا بغيتي دير شي بيرسوناليزاسيون ولا شي حاجه. دونك هنا في بيرسونيل. دونك جو بونس تو سكي كونسيرن دونك لي زاجوندا ديالك اكسيتيرا. دونك انا هذا بالنسبه هذا سميتو لو بوطون راه هو لو بوطون ديكونيكتي. دونك الا بغيتي ديكونيكتي به دونك حنا باش نرجعو سميتو الانترفاس ديال الجي بي. دونك جو بونس راه درت واحد لمحه كبيره بزاف على الجي بي. دونك شرحنا chaque fonction ولا شات سلاح. دونك جيسبر ما نكونش طولت عليكم. و سي vous avez des questions n'hésitez pas, ça fait un grand plaisir. وهادي كانت تعتبر فقط واحد المسحه صغيره بالنسبه ليا، راه باقي ما ديتايناش في اونيفو ديال الجي بي، لان في الجي بي كاين شي حوايج زوينين ان شاء الله اللي غادي نشوفهم في الحلقات الجايه ان شاء الله باذن الله الكريم. دونك فوالا سي vous avez des questions n'hésitez pas. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.